مرحبا بكم في الفيديو ديال اليوم. بزاف منكم مؤخرا طرحوا تساؤلات كثيرة، خصوصا بعد الظهور ديالي مع الياس المركي. من بين هاد التساؤلات، علاش فاروق لابس داك القيطون الكحل؟ شنو مخبي تحت منه؟ واش مخبي هرم خوفو او لا زهير مستريمي في القنت او لا مخبي غير بزيزلات؟ والبعض منكم كاع تسألوا واش هذا لا بوبو او لا بوبو من دراغون دوست. هاد التساؤلات خلاونا نراجع راسي، وفكرت نجيب لكم مسابقة اللي بها كلشي غيربح القناع ولا ربح شي واحد. فاروق expert، مسابقة ديال 1,000,000 دولار. الا ما وصلتش لل transformation غادي تربحوا 1,000,000 دولار، وإلا وصلت لل transformation غناكل 1,000,000 دولار بعد عناء طويل ونظام غذائي صارم وانضباط يومي. حان وقت الحقيقة، وصلنا لساعة الحسم. وكيجاوكم هاد les abdos لي مال انا اللي ربحت دانون ديالي تكون فيه.